بعد ما رسمنا يا جماعة الصاجة بتاعتنا، الورقة بتاعتنا، هنبدأ نقص الصاج بتاعنا ان شاء الله زي ما احنا متعودين بنعمل كده بالظبط. خدنا الشكل وهنبدأ نقصه على الصاجة. على فكرة انا زودت هنا، يمكن ما كانش موجود في الرسم اللي في الفيديو الاول، السنتين دول، على اعتبار اني لو حبيت اخلي الصاجة دي بعد كده تلف معايا دوران ما يكونش فيه جزء مربع، يبقى الجزء ده برضو فيه شغل ما يبقاش فاضي. تمام. هنبدأ نلزق الورقة بتاعتنا بحيث ان الجزء ده يبقى مستوي بالظبط تحت هنا، وبعد كده هنرسم وبكده يا جماعة احنا يبقى ايه، عملنا او نقلنا الرسم على الصاجة. هنبدأ نفرغ الشكل ده بالمقص، ده اللي احنا مش عايزينه، يعني ده اللي احنا هنستغنى عنه، وهنعوز الجزء ده. تمام. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة ان شاء الله بعد ما عملنا الرسمة بتاع البرمج وقسينا الصاجة بتاعته وبردناها وجهزناها، رحت انا ورشة الخشب، عملت الجزء اللي انتوا شايفينه ده اللي هيتسمر عليه الصاج. تمام بالشكل ده. وكمان سمرت له قطعتين الخشب اللي انتوا شايفينهم دول، القطعة دي واللي زيها هنا، وعملت القطعتين دول عملنا فيهم فتحتين، فتحة يعني في كل قطعة بمقاس الماسورة اللي احنا هتبقى محور الشغل بتاعنا اللي هنشتغل عليه. تمام. يعني الماسورة تركب بالشكل ده في الفتحة ديت، ومن الناحية التانية ماسورة في الجزء التاني. الخشبين دول هيتثبتوا معانا بالشكل ده هنا، بحيث ان نص القطر هنا يبقى بالظبط مع نص الصاجة. تمام. والتانية هتبقى بالشكل ده برضه. تمام. عشان الماسورة تعدي ما بين الاتنين. هسمر الصاجات ديت واسمر الخشبتين دول واثبت المحور بالشكل ده ان شاء الله، وهرجع لكم نشوف هنمشي البرمج ازاي بتاعنا. وكده احنا ثبتنا الصاجة وثبتنا المحور اهو، بقى كله بشكل يعني قوي. دي المنافلة بتاعتنا، هي فعلا منافلة بتاعت موتوسيكل. انا لحمت فيها هنا جلبة اللي هي بتركب على الجلاوز بتاع الماسورة. هنثبت ده هنا زي ما انتم شايفين. انا طبعا عامل سن رباط، بنثبت كده لغاية ما بتوصل معانا لغاية الآخر.
طبعا هي مش هتحل منك وانت بتلف، لانك انت هتلف في الاتجاه ده، فدايما في اتجاه الربط. ايه ميزة او ايه فايدة الجلبة دي؟ ان الجلبة دي انت لما هتلف هتبقى زانق كده على الخشب، يعني ما ينفعش تسيبها سايبة كده اهي، لازم تبقى الجلبة دي زنقة كده معاك عشان تبقى حكمها، ما تتحركش منك شمال او يمين يعني. تمام. كده خلاص انا جهزت كل زي ما انتم شايفين كل حاجة بتاعتي للبنك اللي هلف عليه. مش فاضل بس غير اني اثبت البنك على البنك الخشب ده على البنك بتاعي، وابدا ان شاء الله امشي، احط جبس وامشي الجال. في حاجة مهمة يا جماعة، الماسورة دي ناعمة، فمن الافضل انك انت تعمل فيها خرام مثلا عشان خاطر البرمج ما يلفش معاك على الفاضي يعني. او لو ما كانش عندك امكانية تعمل اخرام، ممكن بالمنشار مثلا تعمل فيها كام خط كده، تبقى يعني ايه متخربشة، على اساس الجبس ما يلفش عليها وانت بتلف. هجهز حاجتي كلها ان شاء الله، وهنبدأ مرحلة لف البرمج ان شاء الله بإذن الله.
احنا بعد ما لفينا البرمة يا جماعة، في نقطة مهمة جدا جدا يعني بالنسبة لأي صنايعي هيشتغل شغل زي ده. النقطة ديت في إنك أنت لما بتحب تعلم أي علام في البرمج يكون بشكل دائري كده، يعني أفقي في شكل الدوران بتاع البرمج، من الأفضل أو هو الصح يعني إنك أنت تعمل علامة في الصاجة هتخلي العلامة دي تطلع لك العلامة زي ما أنت شايف كده. يعني أظن العلامة هو باين عندي اللي أنا عامله ده علامة أنا عملتها في الصاجة بالمبرد، فكل ما هلف البرمج هتطلع العلامة دي معايا في البرمج بتاعي. تمام، دي سهلة. العلامات اللي هتبقى بشكل طولي، بشكل طول البرمق كده، يعني لما اكون انا عايز اقسم البرمق نصين متساويين بالظبط او 4/4 يعني متساويين بالظبط، من الافضل والاحسن والصح طبعا ان انا ما احلش البرمق من على الخشب بتاعته ديت قبل ما اعلم. ليه؟ انا بستخدم الصاجة دي نفسها كمسطرة اعلم عليها، لان الصاجة دي العلام اللي هنا اللي هاخده هنا هتأكد 1,000,000% ان العلام ده عدل بالظبط. يعني انا مش هينفع احط جدة او حاجة كده يعني اعلم بيها بعد ما اخلص وتبقى الجدة فوق هنا والقلم ينزل معايا ازاي هنا، مش هينفع. لكن الصاجة بتاعتي ماشية معايا بالظبط، مفيش فراغ حتى ما بينها وبين البرمج، فهيطلع العلام بتاعي مظبوط. انا البرمج ده بما اني هعمل فيه هنا شرايح غطسة، فانا كان لازم اعلم الشرايح دي كلها قبل ما احل البرمج من على الخشب، عشان ما اتعبش بعد كده ازاي هعمل الشرايح ديت، وممكن مثلا ابص لها ورقه واقعد الزق الورقه كده واقعد اعلم عليها. لا، انا وعلى الصاجه كده الرسم هيطلع معايا مظبوط. انا طبعا علمت هنا يا جماعه، قسمت البرمج بتاعي الاول، قسمت عشان اسهل على نفسي يعني قسمت البرمج 4/4، وبعدين قسمت كل ربع لأربع أجزاء برضو. تمام. على العلامات اللي أنا عاملها دي يا جماعة، اهي العلامات الحمراء، اظن اتمنى ان تكون باينه. بثبت العلامه كده على شكل الصاج، وببدا ارسم الخط بتاعي كده، وانزل على العلامه اللي بعده، والعلامه اللي بعده، وهكذا. والنتيجة زي ما انتم شايفين كده يا جماعة، الخطوط تطلع معايا خطوط متساوية، مع ان انا علمت هنا بس، لكن هبقى ضامن ان العلامات هنا برضو المقاسات هنا واحدة زي ما انتم شايفين، وهيطلع معايا الرسم كله بالشكل ده متقسم تقسيم مظبوط مفيهوش اي مشكلة، وهيسهل عليا. بالاضافة ان انا علمت تعليم واحد هنا بس، لو عايز اعمل شرايح هنا هعملها بنفس الطريقة، لان أنا طول ما انا ثابت على خط من دول، الخط اللي هعمله من هنا هيبقى موازي بالظبط للخط اللي معمول هنا. فانا كمان هعمل علامات تحت هنا عشان هعمل برضه فراغات في الجزء اللي تحت، وهكمل الرسم ده كله ان شاء الله باذن الله. نكمل ونشوف مع بعض البرمج هنعمله ازاي.